السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر الله سبحانه وتعالى الذي وفقني بعد مدة طويلة لتقديم الكلمات المتواضعة في لغة عربية عن رجل بارع، عن رجل تمهر في اللغة العربية، عن رجل له جولة وصالة في مجال اللغة العربية، عن رجل دبج يرعه كثيرا من الكتب في لغة عربية فصيحة وبليغة، حتى عرف بتلك الكتب الأدباء العرب. إخوتي السامعون المستمعون الناظرون، هل تريدون أن تتعرفوا على تلك الشخصية العظيمة العبقرية التي انقطع عن كل شيء إلى سقي من منبع عربي الذي قضى حياته كلها في ظل اللغة العربية، حتى جعل فراشه ورداءه ولباسه ومأكله ومشربه حتى كل شيء اللغة العربية. هل تعلمون من هو الرجل؟ هل تعلمون من هو الرجل؟ من هو العالم البارع؟ نعم، وهو شيخي وحبيبي نعمان الندوي، حفظه الله ورعاه، الذي هو ابن لشيخ عظيم مفسر كامل فقيه عظيم، الأستاذ برهان الدين السنبهلي رحمة الله عليه. إن الشيخ نعمان الندوي الذي خدم مدة طويلة في مجال الصحافة في أرض حيدراباد، حتى إنه عرف بتلك الدار بقلمه وكتبه الفكرية الأدبية العربية، حتى تسرب ذكره وصات وذاع صيته في أرض العرب أيضا. الشيخ نعمان الندوي هذا هو الرجل الذي تعلم ونشأ وترعرع في ظل أبيه الكامل، أبيه الأديب، أبيه الفقيه، برهان الدين السنبهلي رحمة الله عليه،
الذي كان مفسرا، الذي كان فقيها، الذي كان عالما بارعا في دار العلوم ندوة العلماء، الذي أنجب كثيرا من العلماء البارعين مثل الشيخ أستاذي الكريم السيد سلمان الحسيني الندوي حفظه الله ورعاه، وكثيرا من العلماء الذين افتخر بهم الإسلام قائلا: أولئك أبنائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. فكان الشيخ برهان الدين السنبلي رحمة الله عليه كان له درك تام ومعرفة تامة وإلمام تام بالعلوم العربية، بالعلوم الشرعية. إنه كان مفسرا، إنه كان فقيها، إنه صنف كثيرا من الكتب الفقهية، إنه تتلمذ على الشيخ الإسلام حسين أحمد المدني رحمة الله عليه. وإنني تتلمذت على شيخي الحبيب الكريم المبجل برهان الدين السنبلي رحمة الله عليه، وقرأت عليه الصحيح للبخاري. إن الشيخ برهان الدين السنبلي رحمة الله عليه كان مشفقا، كان رحيما. ربما أتيت إلى جنابه وحضرت في خدمته وإنه قد أعرب عن حبه، وإنه قد أجلسني في جنبه حتى إنه منحني فرصة لتناول الطعام معه أكثر من مرة. فإنه قد ترك خلفا في صورة الشيخ نعمان السنبلي الندوي حفظه الله ورعى. وإنني أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في حياته حتى يكون كالسيل الذي ينبثق، الذي يجري، الذي يسقي العالم كله. الشيخ نعمان الندوي هذا هو الرجل الأديب البارع، الأديب الموهوب، الذي كتب وترجم تلك المقالة التي أعدها الشيخ أبوه الكامل الشيخ برهان الدين السنبلي رحمة الله عليه، مقالة ممتثلا لأمر الأستاذ يعني أبي الحسن علي الحسني الندوي حينما حضرت الحكومة العربية على التفسير المسمى بالتفسير العثماني، فطالبت الحكومة العربية علماء الهند أن يردوا وأن يجيبوا على الأسئلة التي تقدم من تلك الحكومة أو تقدم من السلفيين. فقام بهذا العمل وقام بالتحقيق الأستاذ برهان الدين السنبلي في لغة أردية، وحقق هذه المقالة في لغة أردية. فقام ابنه
النجيب السعيد نعمان السنبلي الندوي، الذي الآن هو الأمين العام لشعبة عربية في ندوة العلماء. هذه هي الشعبة التي يكتب العلماء في ضوئه أو في إشرافه مقالات عربية، المقالات التي يعدها الطلاب من الفضيلة. نعم. فترجم هذه المقالة الأردية التي كتبها الأستاذ برهان الدين السنبلي رحمة الله عليه في لغة أردية، ترجم هذه المقالة الأردية ابنه الكامل ابنه السعيد النجيب إلى لغة عربية، فأرسلها الأستاذ أبو الحسن علي الحسني الندوي إلى العرب، فأمرت الحكومة العربية بإجراء هذا التفسير. نعم. الله سبحانه وتعالى تقبل هذه الجهود الجبارة من قبل الأستاذ برهان الدين السنبلي ومن ابنه السعيد نعمان الدين السنبلي الندوي حفظه الله ورعاه. النعمان الندوي إنه قد كتب كثيرا من الكتب العربية، فعليكم أيها الناس أيها الطلاب خاصة عليكم أن تطالعوا تلك الكتب الأدبية العربية وتستعملوا تلك التعبيرات الجديدة والمصطلحات النيرة التي استعملها الأستاذ نعمان الدين السنبلي في هذه الكتب، مثلا قطرات من القلم وصيد من الخاطر. ومثل هذه الكتب العديدة العربية الفصيحة كتبها الأستاذ نعمان الدين السنبلي الندوي. فالتمس طلاب المدارس العربية والطلاب الذين يشتاقون وتهفو قلوبهم إلى اللغة العربية، فعليكم أيها الطلاب أن تستنشقوا في ضوء هذه الكتب الأدبية التي كتبها الأستاذ نعمان الدين السنبلي. وبعضا من الكتب التي قد أشار إليها أو إلى مطالعتها أو إلى قراءتها العلماء العرب، وما لدي الآن تلك الكتب، فعليكم مثلا قطرات من القلم، ما شاء الله كتاب مشرق، فعلينا وعليكم أن نطالع هذا الكتاب ونستفيد به. وكذلك الأستاذ نعمان الدين السنبلي إنه كتب الكتاب الأم يعني الكتاب عن المدرسة المسماة بالأم. نعم. لماذا نسمي المدرسة بالأم؟ لماذا نسمي المدرسة بالأم؟ إن الشيخ نعمان الدين السنبلي إنه كتب هذا الكتاب عن دار العلوم ندوة العلماء، وإنه كتب في هذا الكتاب عن الأحوال أو عن الأوضاع أو عن الظروف التي قضاها ومر بها في زمن التعلم في ندوة العلماء. فإنه كتب في هذا الكتاب عن أحواله وعن ظروفه وعن ظروف هذه الدار وعن أحوال هذه الدار وعن أوضاع هذه الدار. فإنه قد كتب هناك وأوضح وبين هناك لماذا نسمي المدرسة الدينية الأم. نعم. فإنه استعمل هناك كثيرا من التعبيرات الجديدة، التعبيرات النيرة. وإنني قد أشرت تلميذي النجيب مقصد الإسلام الذي هو يتعلق بأرض بنغال أن يستفيد بهذا الكتاب حينما إنه أراد أن يكتب مقالة عن المدرسة. ما شاء الله إنه حينما طالع هذا الكتاب فإنه تعجب وقال لي يا أستاذي ما شاء الله ما أحسن هذا الكتاب وما أحسن التعبيرات الجديدة التي استعملها الشيخ نعمان الدين في هذا الكتاب. فإنني ألتمس منكم يا إخوتي وأحبائي أن نستفيد بتلك الكتب التي أعدها الأستاذ نعمان الدين السنبلي
الأمين العام لندوة العلماء. الأمين العام هناك لشعبة مخصوصة بهذه الشخصية، ولذلك دعوه الأستاذ بلال، وإنه قرره، يعني قرر الأستاذ بلال هذه الشخصية العظيمة الأديب الموهوب، يعني نعمان السنبهلي، إنه ما أراد ولكن إنه أجبر على أن يتخذ هذه الشعبة. فالله سبحانه وتعالى تقبل جهوده وتقبل مساعيه الجميلة. فإنني أنادي وإنني أدعو الله سبحانه وتعالى أن يبارك في عمر هذه الشخصية العظيمة التي هي مرجعا للطلاب للمدارس الإسلامية للمدارس العربية. فعلينا أن نجعل أسوة حسنة في مجال اللغة العربية، وعلينا أن نستشير كيف إنك تمهرت وبارعت في هذا المجال. جزاكم الله وأحسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.